السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا بالنسبة لليوم طرق طبيعية لعلاج السعال الجاف، ما مدى فعاليتها على مرضى كورونا؟ ولكن قبل ما ندخل في الموضوع أتمنى منكم عمل لايك وتعليق واشتراك في القناة. اللي دخل معنا القناة لأول مرة يعمل اشتراك ويشجعنا إن شاء الله. يعتبر السعال الجاف من الأعراض التنفسية المزعجة، لأن المصابين به لا يستطيعون التخلص من المخاط العالق بالحلق والمتراكم على الرئتين. فهل من طريقة تساعد علاجه دون الحاجة لتناول الأدوية؟ يقول الدكتور أمجد الحداد، رئيس قسم الحساسية والمناعة بمعهد المصل واللقاح، أن السعال الجاف من الأعراض المشتركة بين عدد من الأمراض التنفسية، ولكن في حالة استمرار أكثر من 3 أيام وتزامنهم مع أعراض تنفسية أخرى، فهذا يدل على أن المريض مصاب بفيروس كورونا المستجد، ويجب الإسراع في طلب المساعدة الطبية قبل أن تتفاقم حالته. والسعال الجاف إن كان بسيطا يمكن التخلص منه دون الحاجة للأدوية بالاعتماد على عدد من الطرق الطبيعية بحسب ما جاء بموقع هيلثي لاين. 1. العسل. وجدت أن أحد الدراسات أن عسل النحل أكثر فعالية في علاج الكحة الجافة من عقار ديكستروميثوفان المثبط للسعال، لاحتوائه على خصائص مضادة للبكتيريا تخفف من التهاب الحلق والشعب الهوائية. وهناك طريقتين للاستفادة من الخصائص العلاجية للعسل النحل. الأولى هي تناول ملعقة صغيرة منه عدة مرات على مدار اليوم. أما الطريقة الثانية تتمثل في إضافته لكوب من الشاي أو الماء الدافئ. 2. الكركم من التوابل اللي بتساعد على علاج السعال الجاف بفضل محتواه المرتفع من الكركمين، وهو مركب مضاد للفيروسات والبكتيريا والالتهابات. وينصح الأطباء بخلط الكركم ب1 ل8 معلقة صغيرة من الفلفل الأسود قبل إضافته إلى أي مشروب مثل عصير البرتقال البارد أو الشاي الدافئ، لتحسين امتصاص مركب الكركمين في مجرى الدم. 3. الزنجبيل. ثبت أن الزنجبيل يساعد على تقوية المناعة ويساهم في تخفيف بعض الأعراض التنفسية مثل السعال الجاف، لاحتوائه على خصائص مضادة للبكتيريا والالتهابات. وطريقة تناول الزنجبيل بسيطة، كل ما عليك فعله هو إضافة مسحوقه إلى مشروب دافئ أو نقع شرائح طازجة في مياه دافئة محلاة بعسل النحل. 4. النعناع من الأعشاب الفعالة في علاج الكحة الجافة، لاحتوائه على مادة المنثول اللي بتساعد على تخدير النهايات العصبية في الحلق اللي بتتهيج بسبب السعال. 5. الغرغرة بالماء والملح. غرغرة الحلق بمحلول الملح الدافئ عدة مرات على مدار اليوم قد تكون وسيلة فعالة لتخفيف من حدة السعال الجاف وعلاجه إن كان بسيطا، لأن المياه المالحة ثبت أنها تساهم في القضاء على البكتيريا الموجودة في الفم والحلق. هذا هو كان موضوعنا، أتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو. طرق طبيعية لعلاج السعال الجاف، ما مدى فعاليتها على مرضى كورونا؟ أتمنى مشاركة الفيديو على الفيسبوك والتويتر والمنتديات عندكم على اليوتيوب. وأتمنى في النهاية وضع لايك وتعليق واشتراك في القناة. واللي دخل معنا لأول مرة جديد يشجعنا ويعمل يعني اشتراك وتعليق ومع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم الدكتور محمد القشلي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.